السلام عليكم، مرحبا بكم sur votre chaîne هنا's Galaxy dans une nouvelle vidéo اللي راح تكون تكملة الفيديو اللي فاتت. من بعد اخلي لكم اليوم في صندوق الوصف اللي هو عبارة عن رز مع دجاج محمر في لاكوكوت اللي قلت لكم ندير لكم فيديو وحده بلو ديتايي. دونك نبداو بلا فيديو. واش نحتاج لهنا؟ دجاجة صغيرة تكون منقية بيان سور، لهنا كنت منقيتها وحيدتها في كونجيلاتور. نديرو زيت زيتون، ونزيدو الزيت. تحبوا ديروا لو كونترير، تسمى الزيت العادي كتر من زيت زيتون نورمال. لهنا جاني زيت بزاف دونك نقص في لاكوكوط عادي اللي من بعد تيك يطيب فيه الدجاجه تاعنا. ونبداو التوابل. هنا عندي فلفل كحل، عندي قزبر. ماشي لازم ديروا كاع التوابل اللي درتهم، دونك انا خيرت هاد التوابل باسكو شاك ايبيس عنده الاضافه تاعو. ندير لهنا كمون، قرفه، كركم. كاين توابل اللي يمدو لوغو، كاين توابل ولا ايبيس اروماتيك عطريه. لهنا زيت زنجبيل، نزيد توم مرحي ولا تحبوا ما تدرسوا التوم عادي، ونزيد راس الحانوت. ديباراسي لو بلان دو طرافاي او ميم طون باش ماشي كي نكمل الكوزينه مقلوبه، تسمى الحاجه اللي نخدم بها نرفدها. لهنا نزيدو الملح بيان سور، لا كونتيتي تقعد على حساب الدجاجه تاعكم، تسمى كبيره دوبلي ولا تزيدو عينكم ميزانكم. نزيد لا طوماط كونسيرف، لا طماطم مصبره، نزيد هريسه بور لو غو. اللي ما يحبش هريسه يدير اكري حار. اي بيان سور لا مونتورد. وين كاين لا مارينا تاع الدجاج ولا سيزونمون تاع الدجاج لازم يكون فيه لا مونتورد و سيترون، هادي مفروغ منها. نخلطوا لو تو. نزيدو لو جو دو سيترون ولا عصير الليمون، نصفيوه باش ما يطيحولناش هذوك العظمات في التتبيله تاعنا. نكملو نخلطو. نزيدو لا مارغرين، واحد المغرفه صغيره هكذا ابوبري. نجيبو الدجاجه تاعنا نديرو لها الملح من البرا والداخل باش ما تطيبش صامته. نزيدو الملح من الداخل. ومن بعد هاتيك نبداو نديرو في لا ماريناد تاعنا. نبداو من برا تسمى من الجلد البراني، ومن بعد هاتيك نروحو للداخل. استعملوا يدكم عادي باش ديروا لا ماريناد.
نجيبو لا كوكوط ميني تاعنا، نكونو حايطين فيها داك الزيت اللي نقصناه ومغرفه مارغرين. نحطو الدجاجه تاعنا، نسيو نديرو بيان في الجلد. بديتي نكملو لداخل. نحطوها تتقلى ونقعدو ندورو فيها هكذا باش ما يتحرقلناش هذاك الجلد. دوكا واش نديرو، نزيدو زعتره، عيدة نتاع زعتره والقرن، نغسلوهم بيان سور، ونقعدو نقليو فيها بالعقل. هذيك لا ماريناد اللي قعدت نزيدو العسل. ايوي العسل اللي هو اللي حيمد لنا هذيك لا كولور، لا كولور دوري ولا ذهبيه تاع الدجاج محمر. نخلطوهم بيان، نزيدو الماء بيان سور، ونحطوها فوق الدجاجه تاعنا. من بعد تيك نمرقو بما سخون، لازم يكون الماء سخون باش ما يتزرش الدجاج تاعنا، بعد تيك ما يطيبش. نخلوها تغلي شويه ومن بعد تيك نغلقو لا كوكوط. كما راكم تشوفوا هنا قلبتها على الجلد. نزيد نمرق وكي يغلى الماء تاعنا نغلقو لا كوكوط ونحسبو 15 مينوت. لهنا مر ما جازو 15 مينوت قاعدين نواسي بالموس، لقيتها مازال خصها شويه. واش ندير، نربط هادوك الرجلين بالخيط، خيط غذائي فوالا يديرولو كبير. نربطهمش ما يتحلوش بزاف، بخيفيرونس دير هاد المرحله قبل ما طيب باش طيب هكذا مغلوقه واش يدير روحها. دوكا نغلق عليها ونخليها تكمل طيابها. اوتر طون نروح نوجدو الرز. لهنا في طنجره ولا في مقله كبيره ولا اللي حبيتو، تحطو مغرفه زيت ومغرفه زبده، ونجيبو الرز تاعنا اللي كنت غسلته 3 خطرات، والخطره الرابعه نزيد شويه ملح في الماء ونخليه، ومن بعد ذيك نصفيه. الرز الكميه تقعد اختياريه حسب افراد العائله. لهنا درت زوج كيسان ماء، في كل كاس 3 كيسان ماء، تسمى في كاس رز ديروا 3 كيسان ماء. لهنا درت 2 كيسان تسمى 6 كيسان ماء. والماء يكون لهنا كيما راكم تشوفوا راني نقلي فيه شغل مع هذيك الزبده والزيت، والماء راهو يسخن او ميم طون. هذاك الكاس اللي عبرت به. لهنا قريب حرقت يدي باش برك نوريلكم. لهنا الماء كنت مكيلاته في الكسرونه وحطيته يسخن، تسمى لا كونتيتي شحال حبيتو ديروا الرز ديروا 3 فوا لا كونتيتي تاعها وحطوها تسخن، بعد تيك تمرقوا ديريكتوم. لهنا زدت الملح، دوكا نزيد زعفران مرحي، كاين يحب زعفران تاع الشعره كيما حبيتو. كيما شتو هو اللي مدلنا هذيك لا كولور جون. ونجيب لهنا زبيب تاني كميه من الزبيب ولا لي غيزان ساك، نكون غسلتهم ونحيد لهم كيف هذوك العظمات، نحطهم معاهم ونغطي عليهم ونخليه يطيب. لهنا مرمى طاب وشرب لي قاع هذاك الماء، يجي رز على حبه ما يجيش متلاصق. اي فوالا نروحو ندوزو لطبق التقديم. لهنا الرز مرمى حطيته في طبسي الله الله، والدجاجه واش نقولكم جات طريه تلمون طريه ما قدرت نرفدها، وجات بنينه. وهذيك لاصوص كيما شفتوا لي كيبريتا حطيتها دون صوصيغ. هنا لحقنا لافان تاع الفيديو، بقى لي نقولكم تهلاو في روحتكم في الناس اللي تحبوهم، الى الملتقى ان شاء الله. باي باي.